إلى كل من يحاول يستفز الشعب العراقي، ها هنا نقول: أزين شاربك لو دقة تندار، أزين شاربك لو دقة تندار. صاير زلمة توك تضرب النار، هذا العمل برعاية منتديات البيت العراقي. لهذا العمل أحمد شاكر العبودي وسلام القيسي. هذا العمل برعاية منتديات البيت العراقي.